مشرف الآن بحضوركم وتواجدكم. ودائما حينما أتبع مع الناس يكون شعور خاصة الذي في برامج الإذاعية أو التلفزيونية يكون الإنسان الذي تخاطبه غرابيا، لكن حينما أتصل بالناس وأراهم مباشرة يحصل لي الشرف كبير جدا. لذلك لابد أن أقول هذه الكلمة في حقكم. أشكركم على حفاوة الاستقبال، وأشكركم طبعا على حضوركم للاستماع وللمشاركة في هذه الندوة. Permettez-moi aussi de parler en français parce que, à l'origine, la présentation que je vais présenter est faite en France. Et je vais alterner avec les deux langues. Parler de l'intelligence émotionnelle, est-ce possible de le faire sans pour autant en faire la preuve, c'est-à-dire montrer en quelque sorte cette intelligence émotionnelle? Qu'est-ce qu'on entend quand on dit intelligence émotionnelle? الذكاء العاطفي. ما معنى الذكاء؟ ما معنى العاطفة؟ وهل يمكن لهذه العاطفة أن تكون ذكية؟ وهل أن الذكاء، هذه الأسئلة التي سأحاول قدر المستطاع أن أنطلق منها طبعا لمخاطبتكم. لا أريد أن أتحدث في موضوع ربما بطريقة ستجعله في تباعد أو في مسافة بين الموضوع وبينكم. لذلك فالأسئلة التي سأتقدم بها هي أسئلة ربما تخصنا كمجتمع. Donc, je vais essayer de parler de façon théorique pour vous présenter les idées concernant la théorie de l'intelligence émotionnelle, et en même temps, et ça c'est le plus important, à partir de ce cadre théorique, je vais essayer de vous interpeller, pour ne pas dire je vais essayer de vous déranger. Permettez-moi de vous dire et de vous appeler mes amis. Donc, pour moi, vous êtes mes amis, mais je ne suis pas un ami flatteur. Parce que, comme je dis souvent, à trop flatter, quelqu'un finira par flotter. Moi, je ne vais pas vous... C'est-à-dire, je veux vous déranger. Quand je termine toujours mes conférences, que ce soit à l'ICIT ou ailleurs, je dis à la fin de chaque conférence, c'est jamais ce soir vous allez dormir sans pour autant se poser des questions à partir de la conférence, c'est que la conférence n'a pas eu lieu. لذلك أنا سأحاول قدر المستطاع أن أخلق لكم مشكلة على مستوى الإدراك، على مستوى الفهم، على مستوى التفكير، معاودة الذات ومحاسبة الذات في مجموعة من الاختيارات وفي مقدمتها الاختيارات العقائدية. سأحاول أن أتطرق إلى مجموعة من النقاط. هذه النقاط ربما كما يظهر في الشاشة. سأحاول ماذا نحن نتحدث عن الذكاء على المستوى الاجتماعي، على مستوى الفهم الاجتماعي، ماذا يتبادر إلى أذهاننا، أو حتى على المستوى المعرفي. إلى حدود التسعينات كنا نعتقد بأن الذكاء هو فقط يرتبط بالمقومات العقلية الصرفة، بمعنى لا وجود للعاطفة في الذكاء. حتى مجموعة من نظريات الذكاء فيما ركزت عليه هو الجانب العقلي الصرف المرتبط بالتفكير والمرتبط بحل قضايا معينة اللي هي مرتبطة كذلك بالجانب العقلي، دون أن نتحدث عن الجانب الوجداني العاطفي. Donc, parmi les idées reçues en quelque sorte sur l'intelligence, c'est que l'intelligence, dans le sens commun, on a toujours pensé que l'intelligence relève uniquement, spécifiquement de l'intellect. Donc l'affect, on l'a toujours écarté et on l'a mis toujours de côté. Donc je vous propose de regarder un peu ce schéma qui illustre ce que je viens de dire. Donc l'opposition entre intelligence, cognition et émotion. دائما كان الذكاء
يعرف أو يعرف بالجانب المعرفي العقلي الصرف. أما الجانب الوجداني فهو دائما كان ينظر إليه على أساس أنه جانب لا يتصل بالذكاء. السؤال الذي يطرح: كيف يمكن للإنسان الذي يحمل حمولتين معا، يحمل الجانب العقلي والجانب العاطفي، كيف يمكن أن يتعايش هذا الذكاء المرتبط بما هو صرف عقلي بالذكاء على المستوى العاطفي؟ طبعا هذه الأفكار التي نوقشت على مستوى طبعا البحث الأكاديمي، على مستوى البحث العلمي، إلى سنة أعتقد في التسعينات، حيث بدأت الدراسات في الولايات المتحدة الأمريكية. أصبح الاهتمام بالجانب الوجداني العاطفي، لأنه تمت دراسة مجموعة من الحالات على أساس أن هناك اختبارات ذكاء المبنية على الجانب العقلي في بعض الحالات تساوي نفس النتائج عند الأشخاص، ولكن أشخاص آخرين يتميزون بجانب الوجدان العاطفي الاجتماعي، يكون النجاح حليفهم أكثر من الآخرين الذين ربما لهم فقط الجانب المعرفي العقلي الصرف. طبعا هذه الدراسات بينت ووضحت بأن هناك لا يمكن أن نحصر الذكاء في مفهوم واحد وأوحد، وبالتالي يجب أن نتحدث عن الذكاء في الجانب الوجداني العاطفي، بل أكثر من ذلك الجانب الاجتماعي. وهنا سأتوقف لأسألكم، وفي نفس الوقت سأحاول حينما نقول هذا شخص ودود، هذا شخص يحبه الناس، هذا شخص مقبول، en français une personne charismatique, aimée. Pourquoi؟ هذا هو السؤال. هل فقط لأنه له ذكاء مرتبط فقط بتحليل العمليات الرياضية أو تحليل العمليات العقلية الصرفة، أم أن له ذكاء يمكنه من التعامل مع الآخرين؟ وهنا تنمية الذات. هنا باصطلاح تنمية الذات على أساس أن الذكاء العاطفي هو ذكاء علائقي، ذكاء علائقي على اعتبار أننا ندخل في علاقات مع الآخر التي يكون موضوعها طبعا هو تبادل الجانب الوجداني. حينما نتحدث مع الأشخاص ماذا يهمنا فيهم؟ العلاقات الاجتماعية، الأصدقاء، العلاقات مع الآباء، مع الأبناء. الجانب المهم جدا هو الجانب الوجداني، الصرف كذلك. لذلك لا يمكن بتاتا أن ننظر إلى الإنسان فقط في جانب ونغفل الجانب الآخر. هذا الذكاء العاطفي الذي أتحدث عنه هو في مجمله ذكاء يكتسب عن طريق التنشئة الاجتماعية. على اعتبار أننا حينما تحدثت عن الجانب العلاقي فإنني أقصد بذلك أنه نتيجة لمسار تربوي معين. من هنا سيحق لنا أن نطرح مجموعة من الأسئلة عن المجتمع ديالنا. هل مجتمعنا يمكننا من هذا الذكاء العاطفي؟ ولكن سأحاول قدر المستطاع أولا أن أتقدم بتعريف بسيط للذكاء العاطفي كما جاء عند صاحبه الذي أسسه. Donc, comme ce que je viens de dire, c'est qu'on ne peut plus, je reprends ce que j'ai dit en arabe, je vais le reprendre en français, ce qu'on appelle habituellement quotient intellectuel, pour mesurer l'intelligence des gens,
Maintenant, en parallèle, on parle d'un quotient d'intelligence émotionnelle. Émotionnelle. Donc, à un quotient d'intelligence intellectuelle égal, on peut trouver quand même des distinctions par rapport à des gens qui arrivent à réussir dans la société. Et c'est là qu'on parle, bien sûr, de l'intelligence émotionnelle. Je vous demande, je vais lire la définition, et je vous demande de méditer avec. Donc, définition de David Coleman, donc c'est très récent, depuis 1995, enfin 95 pour les non-francophones, la capacité de reconnaître ses propres sentiments et ceux des autres, de se motiver et de composer efficacement avec les émotions, autant dans sa vie intérieure que dans ses relations avec les autres. C'est très simple la définition. Donc on ne peut pas dire ou prétendre qu'on est intelligent d'une façon émotionnelle si on n'arrive pas à reconnaître à la fois nos propres sentiments et le sentiment de l'autre. Le sentiment de l'autre. C'est-à-dire, je suis capable de me reconnaître à travers l'autre. لا يمكن لي أن أكون ذكيا من الجانب الوجداني العاطفي إذا لم أستطع في نفس الوقت أن أتعرف عن العواطف التي تسكنني، عن الأحاسيس التي تسكنني، وفي المقابل العواطف والأحاسيس التي تسكن الآخر. لا يمكن، بمعنى أن الذكاء العاطفي هو أن أكون قادر على أن أتحكم في ذلك. أتحكم ليس بمعنى الإقصاء، ليس بمعنى الإقصاء. هناك من يعتقد بأنني أتحكم بمعنى أن أقصي تلك العواطف من داخلي وأن أتجاهل عواطف الآخر. بمعنى أن الذكاء العاطفي حسب هذا التعريف هو اعتراف بالآخر، اعتراف بالآخر وفي نفس الوقت اعتراف بالذات. أريد سأقول لكم شيء. الآخر ليس ذلك الذي هو بعيد عني. الآخر يسكنني كتصور، يسكنني كفانتازي، يسكنني كخيبة أمل، يسكنني كتجربة معينة. الآخر هو تصور أحمله داخلي. لذلك قال سارتر الجحيم هو الآخر، على أساس ليس الآخر الذي يوجد خارج الذات. الآخر أحمله كذلك كتصورات. وبالتالي حينما نتحدث عن الآخر فإننا نتحدث عن الذات، نتحدث عن النفس، الإنسان، الذات. فالآخر لا يوجد خارج الذات. L'autre, ce n'est pas celui qui existe à l'extérieur de moi. C'est celui que j'intègre en tant qu'image, en tant que fantasme parfois. Donc, l'autre m'habite. L'autre, c'est quelque chose que je porte en moi. Mais cela ne veut pas dire que l'autre n'existe pas réellement. L'autre existe réellement. Mais son existence dépend énormément de la façon avec laquelle je le maintiens en moi. Question de représentation sociale, représentation mentale. Donc, la question de l'intelligence émotionnelle, comme ce que je viens de dire, c'est d'abord de reconnaître l'autre, doublement. Le reconnaître d'abord en tant qu'image, en tant que représentation, et le reconnaître aussi dans son rôle dans la réalité. Parce qu'ils sont conditionnés. Les représentations mentales, les représentations sociales conditionnent notre comportement. مثلا اللي غادي يكون عنده تصور على ان الرجل عنده قيمه عن المراه في المجتمع وعنده هذا التصور وخدا هذا التصور هذا بمعنى من المعاني انه غادي دائما في النظر مع شي امراه غادي يقابل راسو بالتلقائيه ولا شعور على انه هو اقوى منها، على اعتبار انه فهم ربما الفهم الخاطئ ديال الرجال قوامون على النساء. القوامه راه عندها معنى اخر، اما الفهم ديالها فهو فهم ربما فيه نوع من القدح، فيه نوع من
الاختزال للمعنى. مجموعة من المسائل نفهمها اختزالا، نختزل كل شيء، وبالتالي تكون لنا تصورات نمطية، والتصورات النمطية هي التي تقتل فينا هذا الجانب الذي تحدثت عنه، الذي يمكنني من الاعتراف بجانب الوجداني وجانب المعرفي العقلي، حتى يمكن أن يكون هناك توازن بين الوجدان وبين القلب وبين العقل. سأقول لكم شيء ربما ستستيقظون أو ربما ستتساءلون. حينما نتحدث عن الذكر والأنثى، حينما نتحدث عن هذا فنحن نتحدث عنه في مفارقة عجيبة ما بين الرجل والمرأة، وكأن الرجل هو كيان مستقل تماما على كيان المرأة. ولكن دعوني أقول لكم، في كل رجل جزء من الأنثى، وفي كل أنثى جزء من الرجل. لحظة الصمت حتى تفكرون في ذلك. الجزء الذي يسكنني هو فيه نوع من الأنثى هو الذي سيمكنني من أن أتعرف عن المرأة وأن أحاورها بذلك الجزء الذي لدي، ذلك الجزء الوجداني العاطفي ربما الذي يمكنني من أن أتعامل مع المرأة بالطريقة اللائقة وبالطريقة التي ربما ستفهمها أحسن من الطريقة التي أدخلت لدي على مستوى الفهم الاجتماعي، على أساس أنني أقوى وأنني يجب أن لا أبكي. التربية ديالنا شنو على المادة؟ الراجل ما تيبكيش. وشكون مجموعة ديال مع الأسف الشديد مجموعة من الجمعيات النسائية كيعتقدوا بأن الصراع ما بين الرجل وما بين المرأة. الصراع ليس بين الرجل وما بين المرأة، هو الصراع في التصورات التي نحمل. فالتصور الذكوري قد تحمله المرأة عن نفسها. أنا في لقاء وصفت ربما بخيبة أمل حينما تحدثت عن مكياج المرأة على أساس أنه يساهم في النظرة التشييعية التي ينظر من خلالها الرجل إليها داخل المجتمع، وكأنها تتقمص ملامح المتسلط. لذلك فأنا أعتقد اعتقاد جازم بأن هذا الذكاء العاطفي الذي يمكنني من التحاور مع الآخر قد تم على مستوى ترسيخ لونكراج، على مستوى الترسيخ الاجتماعي، على مستوى ترسيخ التنشئة الاجتماعية تمت عملية الإخصاء، عملية الإقصاء كذلك، على أساس أن الجانب الوجداني العاطفي الذي فيه هذا الجانب الذي يمكن أن تتفهم به الآخر، خاصة الآخر إذا كان مختلفا معي، تم إقصاؤه، وبالتالي يمكن أن نتساءل انطلاقا مما قلته الآن عن العلاقات الاجتماعية، علاقات الأسرية، علاقات الحب مثلا. الحب كقضية من قضايا الوجدان، من قضايا الذكاء العاطفي. نحن فهمنا ونتفهم الحب في مجتمعنا على أساس أنه يرتبط فقط بالعلاقات الجنسية وبالعلاقات الغرامية، مع العلم بأن الحب شيء والعلاقات الجنسية شيء آخر. لذلك ففي تربيتنا الاجتماعية تغيب وبالمرة مفاهيم من هذا القبيل، والتي يمكن داخل وسط الأسرة، داخل وسط المجتمع، يمكن أن نلقن أبناءنا جانب من التعامل مع قضايا عاطفية وجدانية، ولكن بذكاء عقلي. لذلك فنحن نقصي أي جانب في تعاملاتنا، في تربيتنا، في تصوراتنا. وأنا ربما لا أصادر عن المطلوب، وربما لدي دراسات، لدي تأملات في الجانب وأنظر من حولي. وبالتالي حينما نتحدث عن الحب داخل وسط الأسرة نستنكر، لأن ربطنا الحب دائما بقضايا الجنس وبقضايا مدنسة، مع العلم، وقلت سابقا في التلفزيون، مع العلم أننا كلنا هنا نحيا عن طريق عملية جنسية. من كان يعتقد بالعكس فليرفع يده. نحن كلنا هنا نتيجة عملية جنسية، أليس كذلك؟
وبالتالي فالجنس هو الحياة. فالتربية الجنسية ليست هي التربية على الجنس، التربية على الجنس شيء، أما التربية الجنسية هي التربية على الحياة، والحياة لها كذلك هذا المفهوم، مفهوم الجانب الوجداني. لذلك نحن في حبنا نتملك كل شيء. إذا أحببنا إنسانا نريد أن نخضعه لسلطتنا، نريد أن يكون جزءا منا، نريد أن يكون لنا ولا لغيرنا. لذلك فنحن كنا بدورنا أجزاء لا تتجزأ من أجسام آبائنا. لذلك ففاقد الشيء لا يعطيه، نعطي فقط الحب الذي تلقيناه داخل الأسرة. وبالتالي يمكن أن أقول إن هذه فرضية يمكن أن نذهب في اتجاهها لنسأل ونتساءل عن غياب الجانب الذكاء العاطفي في علاقته بتنمية الذات داخل الوسط الاجتماعي المغربي. سبق لي في المعهد العالي الدولي للسياحة أن نظمت لقاء للشباب تحت عنوان هل من الحمق أن نحب. Donc, j'ai organisé il y a quelques années à l'Institut où je travaille une petite conférence intitulée Est-ce folie d'aimer? هل من الحمق أن نحب؟ فتلقيت أسئلة قبل المحاضرة من العاملين في المعهد، من أصدقائي يقولون لي هل تقصد بذلك حب الله؟ قلت لا. هل تقصد حب الوالدين؟ قلت لا. فماذا تقصد إذن؟ فقلت حب الله هذا انزياح، نتحدث عن الحب الإنساني للإنسان. أما أن تحب الله بالطريقة التي أنت تتوهم فهم قليلون من أحبوا الله بهذه الطريقة، ومنهم رابعة العدوية إذ قالت إلهي إن كنت أعبدك خوفا من نارك فاحرقني بها، وإن كنت أعبدك طمعا في جنتك فاحرمني منها، إني أعبدك لأني أحبك سبحانك ما أعظمك. إذن دائما حينما نتحدث عن الحب نتحدث عن الحب على أساس أنه قضية وجدانية، قضية عاطفية، قضية يجب أن يكون فيها الذكاء، أن يكون الجانب المعرفي والجانب الوجداني، بمعنى أن يكون هناك تقويم معرفي وجداني لهذه القضية. ولكن مع الأسف الشديد دائما حينما نطرح هذه القضية بطريقة ربما مكشوفة كما فعلت، هل من الحمق أن نحب، دائما هناك انزياحات. دائما أتقصد حب الله، أتقصد حب الوالدين، أتقصد هذا هروب طبعا على أساس أننا لا نريد أن نتحدث في ذلك، على اعتبار أننا أدخلنا هذا المفهوم على أساس أنه خطيئة، على أساس أنه مدنس، على أساس أنه شر ولا يمكن أن نتحدث عنه. لذلك فأنا أعتقد، وهذه فرضية حتى